اليوم في لبنان يعطي النظام التعليمي الفرصة للجميع. نعم تماما، في عنا 4 أجوبة. لا ليس تماما، لا على الإطلاق، نعم إلى حد ما. لا ليس تماما. انا بقول لا، بيعطي انه في قرض للتعليم وفي اشياء هيك، بس مش للكل. مش بالضبط يعني. في كتير ناس عم تنحرم من هالفرصة، وأولا أنا بحكم الظروف والمدارس الغير مؤهلة وكل شيء غير مؤهل. وإذا بتقارن المدارس الرسمية بالمدارس الخاصة أكيد في كتير فرق. النظام التعليمي بمحل اللي بدك تدفع فيه كتير منيح. النظام التعليمي بمحل ما رح تدفع فيه بتلاقي النيفو تبع العالم صح غير نيفو. يعني أكيد مش نفس الفرصة، لأنه المدارس الخاصة كتير أغلى من المدارس الرسمية. مثلا فيك تتعلم بأحسن مدارس، بس بدك تكون بأحسن مدارس بدك تدفع. في عنا الجامعة اللبنانية كمان، يعني هي للناس اللي لنقول إنه معها قادرة تدفع قسط كبير لتتعلم بجامعة خاصة بلبنان. بحب كون فنان. طيب كيف في يكون فنان أنا إذا مدرستي بتقلي ما حتى بتعطيني المجال تطلع بهيك قصص؟ لا أنا بقول نعم تماما، لأنه العلم هو أساس كل شيء، والعلم هو اللي بيخلي الإنسان يصير في عنده ثقافة أكبر، والعلم هو اللي بيخلي الإنسان يتطور ويتحضر. إيه أكيد أنا مع نعم تماما. الجواب رقم 3. لا على الإطلاق جوابي، لأنه للأسف المدارس والجامعات الرسمية كتير قليل ومستواهم مش عم بيكون منيح ومش عم بيهتموا فيهم. لا على الإطلاق. نعم إلى حد ما. اسم الله علينا قد ما عندنا جامعات إنه كل العالم عم بيلاقوا at least something يقدروا يعملوا. فمشان هيك أنا اخترت جواب نعم إلى حد ما بيعطي فرصة للجميع. Today, the educational system prepares you well to the job market. I totally agree. I don't really agree. I agree up to a point. I totally disagree. يعني إذا حدا بده درس بلبنان وبده يسافر ويشتغل برا، لا ما كتير. في ناس لبنانية عم يوصلوا لأعلى المراتب إن كان بلبنان أو بريت لبنان، وهيدا هو كمان نفس القصة. يعني النظام التعليمي عم بخرج طاقات إيجابية. وين شايف لك سيستم بلبنان إلا كم مدرسة، 3 مدارس بلبنان بيعملوا أورينتاسيون للأولاد من هن وبالمدرسة شو بتكون البروفيسيون تبعهم بعدين. وما بيحضروك تعمل الأشغال يلي بدنا نشوفهم تنقدر نغير. 3/4 العالم عم بينقوا ذات المهنة، يا طبيب يا مهندس يا محامي. ما مش كل العالم بيحبوا هول القصص. بعد 3/4 الاختصاصات يمكن ما عم بيلاقوا شغل حتى هالأيام. حاجات سوق العمل مش عم تندرس بطريقة مضبوطة. يعني تلاقي في تخمة بمحل معين وفي تخمة في نقص بمحل معين، بينما برا بيوجهوا التلميذ من هو بالمدرسة شو لازم يعمل، وحسب علاماته بيقدر ينقي هالمهنة ولا هالمهنة، وبيكونوا حاطين كوتا شو ناقصهم بالدولة. يعني ما حدا بيطلع بلا شغل. وقت نخلص الجامعة ونفوت على the rest of life، لا في كتير surprises and في كتير مهارات ما بيعلمونا اياها. في كتير اشياء بلاقي لازم يتعلمها الولد بالمدرسة او بعدين بالجامعة، بتقدر تفيده اكتر بالشغل وبالحياة من ما نحن تعلمنا. يعني مثل اهم مهارة هي البيبل سكيل، الكوميونيكيشن، كيف نحكي مع غيرنا، كيف نتصرف مع بقية المجتمع. في كذا مرة شايف اشخاص بيطلع لهم وظيفة مش لانه هن they're more qualified، مش لانه هن دارسين اكثر وعندهم علامات اكثر. شايف كثير اشخاص طلع لهم بوزيشن بس لانه عرفوا كيف يتصرفوا بالانترفيو او عرفوا كيف يتعرفوا على الاشخاص الملائمه. الشغل هو فرصة تعامل تحط كفاءتي شو ما كانت بخدمة مجتمعي، وكل شيء بالمجتمع بينعاز، كل شيء له أهمية، ما في شيء أحسب شيء. اليوم في لبنان يتوج النظام الدراسي الاستحقاق والجدارة. لا ليس تماما أم لا على الإطلاق؟ نعم تماما، نعم إلى حد ما. النظام الدراسي جيد بلبنان، عم بخرج ناس كفؤة وكتير منيحة وشاطرة. اللي بينجح وهذا بيقولوا بيميزوه هذا نجح وهذا. In fact I totally disagree. يعني
إذا عم بتقول هيك يعني في عالم they don't deserve anything يعني basically يعني في عالم they deserve everything وفي عالم they don't deserve anything they're good for nothing اوكي وأنا ما بفكر هيك. لا على الإطلاق، في شيء اسمه واسطة وبس. قديش في سقيفة الوسايط بمجتمعنا، مرق لي إياها ومرق لي إياها وعلى شغلات صغيرة، على أمضى ورقة يمكن أوقات للأسف. how they evaluate us بلاقي إنه كتير غلط. لو عم يتوظف على حسب كفاءته كنا صرنا غير محل. ما كمان عندك احتكار بفرص العمل بعدين. طبيعي. في مدارس، في معاهد بتساعد الطلاب بس مش كلهم. عم نتعلم صح بس وين عم يفتحوا لنا المجالات هون المشكله. وللاسف بلبنان العلم ما بقى له كتير عازة، يعني كل اللي عم نتعلم عم نقعد بلا شغل. في نظرك من المطالب بتمويل فترة الدراسة والاندماج في الشغل؟ أنا بنفسي عن طريق عملي، أنا بنفسي عن طريق الاقتراض، أسرتي، الدولة، الشركة. الدولة. كيف بعد الدولة؟ انه لا الفاتيكان ولا الاهل. لا الاهل. لازم تكون او الدولة او عائلتي، لانه الدولة هي انه مفروض انه تأمننا شيء بعدين نحن نرجع نأمن لغيرنا. وحتى الدولة ما عم بتأمن هذا الشيء، إذا بنلاحظ بكتير دول العلم مجاني، الدرس للكل. لو الدولة بس بتأمن لحديت الواحد يوصل للجامعة أو يعمل ليسانس. بالمجمل الأسرة هي المسؤولة، بس بحسب ظروف كل أسرة، يعني اللي ما قادر يساعد أولاده بعتقد الأكترية بيلجأوا لأنه هن يشتغلوا ويمولوا دراستهم يعني بنفسهم. أنا بنفسي على طريق عملي. يعني لازم يشتغل الشاب جنب دراسته كرمال يحس بالمسؤولية أكتر ويحضر حاله لبعدين ما بعد ما يخلص من الجامعة. بس أنا بقول دايما الإنسان يتكل على نفسه. أنا بنفسي عن طريق العمل بشتغل وبتعلم. أنا بنفسي بتفيد، بتخليني أعتمد على نفسي. الدولة عندها حصة. بتفضل لو كانت بتدفع للدولة إنه بتأمن للدولة القصص البازيك؟ أنا شخصيا كنت أنا بنفسي عن طريق عملي. ايه او الشركه اذا انت عم تشتغلي يعني كل شيء جامعه او ماستر او ام بي اي بده يكون في الاثنين سوا، يعني ما في اعتمد على الدوله تتعمل هالتمويل، وانا بلكي كمان ما حاعتمد على اهلي تيمولوا شيء انا بدي اعمله. And that could be in the state or my family or companies or random people or philanthropes. بس لازم يكون في حدا that cares about the youth. هل تثق بالمدرسة؟ كمان من 0 ل 3. The way schools are right now, not at all. 0. ما عم بحكي بس عن لبنان، عم بحكي عالميا. لا العالم منيح بلبنان. المدرسة السيستم تبعها ما كتير انه بعده على السيستم القديم، واذا منشوف برا المدارس كيف عندهم انه برامج بتساعد التلميذ تيكون ناجح اكثر بحياته. اكيد اخذ كليا بالمدرسة. مجبورين. ما بحس انه عم نتعلم من الاشخاص يلي وصلوا. ها مشكلتي مع المدرسة. درس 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 كل نهار وبيرجع على البيت بده يرجع يدرس، عمل كل شيء عمله بالنهار ويرجع يدرس الدرس اللي عطوته يعملوه لتاني نهار. يعني انا وقت بدي اتعلم من شخص بدي اشوف انا بدي اكون مثل هيدا الشخص او ما بدي اكون مثل هيدا الشخص. هالفترة اللي نحن قاطعين فيها عم بيرجع شوي العلم لورا، مش مثل النيفو اللي كان معروف فيه لبنان بالعلم. أنا لا أثق على الإطلاق. بس إنه تعلمنا بيتر. فكتير بحس انه بالمدرسة بيحطوا لنا مثل كتير ليميتس، وبيقولوا لنا بالمدرسة فور اكزامبل إذا ما بنجيب علامات ما رح ننجح. بس تعرفوا شو بيضحك؟ التلاميذ اللي ما كانوا يجيبوا علامات هن أكتر الأشخاص اللي عم ينجحوا، والتلاميذ اللي بيجيبوا أكتر شي علامات عم بيشتغلوا عند هوليك التلاميذ. بس بعالم مثل اليوم بس يكون في هالقد كمبيوترز وهالقد systematic kind of things, okay? I think people should be able to spark, be really kind of different, human. You know, like the human essence is being taken away from us at school.